السلام عليكم البنات. اليوم نكملوا درس تصحيح الالوان المزعجه. Bon، درنا الاحمر البرتقالي ودرنا البرتقالي. دروك نروحوا اللي بين البرتقالي وبين الاصفر، واللي هو الاصفر البرتقالي المصفر او الاصفر، يعني الشعر يكون فيه شوية صفر وشوية برتقالي. يعني هنايا في شوية صفر وشوية برتقالي، هنا يدخل دور المصححات. اولا لا بغيتو ديروا ال rinçage، ديروا المصحح الازرق اولا ومعاه المصحح البنفسجي. و bien sûr هنا بين البرتقالي وبين الاصفر، ça veut dire رانا في الدرجة 8، 8 ونص، 9، 9 ونص، 8، 8 ونص، 9، 9 ونص. يعني المصححات ما كثروش منهم بزاف لان رانا في les blonds. Donc المصحح الازرق والمصحح البنفسجي. نروحوا للصبغات. حنا انا باغي direct نصحو بالصبغات، ما نروحوش نصحو نديرو rinçage بالمصححات، نديرو صبغه. شنو هما الصبغات اللي نقدروا نديروهم باش نصحو شعر فيه ال orange وفيه الاصفر خطره واحده؟ هو نديرو 8، 12 الا كان الاولى، ندخلوا الا كان البرتقالي اكثر من الاصفر، 8، 12، 9، 12، 10، 12. اذا كان الاصفر اكثر من البرتقالي، 8، 21، 9، 21، 10، 21. وخلوني نقول لكم باللي هو 10، 9، 21، 10، 21 من اكثر الالوان روعه les mèches ولا البالياج، يجوا روعه روعه روعه. المهم قلت لكم 8، 21، 9، 21 ولا 10، 21. تقدروا ديروا ال 11 و 12 عادي، 21 sinon تكملوا. لا ما عندكمش ال 21، ديروا par exemple غادي نديروا 9، 21، وما عندناش 9، 21، نديروا 9، 1 plus 9، 2 ولا 9، 1 plus 9، 2 plus 9، 0، 1. فهمتوني؟ يعني تعوضوا بصبغات واحد اخرين. Par exemple باغي ديروا ال 8، 12، ما لقيتوش ال 8، 12، ديروا ال 8، 1 plus ال 8، 0، 2. فهمتوني البنات؟ هذه قاعدة لازمكم تكونوا تعرفوها باش ديروا هنا كيفاش هذه داخله في رياضيات الالوان، يعني كيفاش ديروا les mélanges. هذه هي.